قال لك عطاه صفر نتاع مالي خاطر جاب بلانتي. المغرب شد عندك شو قداش expected goal؟ 2 31. انت المغرب supposé تماركي au moins زوز بونتو. زوز بونت. وثلاث، معناتها تنجم حتى توصل بهم لثلاثة بونت. Big chances، big chances ثلاث. Des grosses occasions، هذه هي قلت لكم لازم تكون ثلاثة بلاش، خاطر في ال expected goal زوز بونتو وثلاث. 51 duel ربحوا راهو مالي مقارنة ب 38 duel شيرت المغرب. Bizarre، رغم اللي هما زوز ماركيو penalty penalty، donc تسديدة مالي كانت اخيب من تسديدة دياز. تسديدة دياز 0.95 بونتو sûr، معناتها 95% بونتو تسديدة دياز، عنده حتى chance ال gardien باش يشدها. Par contre اللاعب نتاع مالي عندك معناتها 25% chance باش تشدها وما شدهاش بونو. Maroc كان تعمل nul، Maroc كان تعمل nul تتعدى الاولى. Sauf que bon، مالي ما لازمش تربح القمر اكثر من زوز بلاش، sinon تولي بالله في مالي. بالكم توا اقوى زوز هدافين حاليا دياز وعاشوري. دياز على sur deux penalties ظهر لي، خاطر الماتش الاولاني ظهر لي ماركا بينالتي وتوا ماركا penalty contre مالي، وعاشوري زوز، وجاكسون تاع السنغال تحب نشوفوا محرز. جاكسون ماركا زاد زوز. زوز، وصالح زوز و صالح ماركا اليوم. وملاعبي نتاع مالي زاد زوز. نتصور في هاي ال poule تحب هذايا، نتصور في ال poule هذايا ما فماش meilleur troisième، خاطر نتصور Maroc باش تربح زامبيا، زامبيا باش تقعد في ال deux points، ومالي باش تعدى الثانية، توليشي مالي توليشي بال nul تاع اليوم، كان عملت nul توليش 5 5 points، donc هذايا حتى انا نتصورش. هذيك توقع، حتى انا هذيك توقعاتي ال groupe. ما نتصورش، انا ما نتصورش Maroc باش تعمل nul اليوم، مش تعمل nul الاخر الطرح الجاي، je pense pas. رغم اللي حتى راهو ال poule الاخرى نتاع زامبيا ومصر كيف كيف عملوا nul زيمبابوي وانغولا، donc حتى هذوك مازال صعبوا على رواحهم الزوز، خاطر مصر عندها انغولا و l'Afrique du Sud عندها زيمبابوي. كونشي مصر تهبط لك deuxième équipe، ما نتصورش، vu que تحب ترشح الاولى، ما نتصورش. هذا ترتيب احسن ثوالث حاليا: مالي الاولى، زيمبابوي الثانيه، تنزانيا وغينيا الاستوائيه، بقات الجابون والبنين. احنا توا في ال journée الثانيه تاع Coupe d'Afrique، شكون قاعدين يكوروا؟ زوز القويين، كما مثلا اليوم مصر ولا l'Afrique du Sud، توا مثلا ال Maroc، غدوه تونس ونيجيريا، فهمت؟ اي. باهي. اللي باش يربح في اطراح choc. اللي باش يربح فك هو باش يكمل الاول، كيما مصر اليوم باش تكمل الاول، صحيح، كيما تونس ونيجيريا اللي باش يربح باش يكمل الاول. كيف كيف العكس، زوز اطراح الاخرين contre زوز الضعاف، كيما غدوه اوغندا وبوتسوانا، كيما اليوم القمر، اللي باش يربح منهم هكا زوز ضعاف هو اللي باش يكمل احسن ثوالث. معناتها اللي يحب يكمل احسن ثالث لازم يربح طرحه من الضعاف، مثلا اوغندا. معناتها ال deuxième journée نتاع groupe stage هي اهم journée باش يتقرر فيها شكون الاول وشكون الثاني، وباش يتقرر فيها شكون الثلاثه الثوالث. صحيت، هذاك حبيت نقول لك علاش، على خاطر في ال journée الثالثه باش تلقى واحد قوي مع واحد ضعيف، كيما par exemple، ما نعرفش، كيما par exemple في ال journée الثالثه القمر مع مالي وزامبيا مع ال Maroc. زامبيا ماهيش باش تربح ال Maroc والقمر ماهيش باش تربح مالي، ما نتصورش، vu اللي ريناه من المالي وريناه من ال Maroc، ما اي نتصورش. C'est bon، تنزانيا بالنسبه لي اقوى من اوغندا. انا تنقول لك انا علاش، juste على خاطر تنزانيا عندها يونغ افريكانز، عندها سيمبا، donc عندها ثقافه L'automatisme. في l'Afrique، وعندها ثقافه في l'Afrique، صحيح. الاخرى ما عندهاش، هي اوغندا كي بيتي كاولو في l'Afrique. هذا مقياس تنجم تحسب به، كيما توا زاد l'Afrique du Sud وسان داونز، وكيما قبل الاهلي المصري. مصر، صحيت. المغرب راهي vulnérable، وحتى بونو راهو il est pas بونو نتاع قبل، غلط غلطه تروح. بالنسبه للبينالتي معناتها كان عنده 25% باش يشدها، مش شويه راهي 25%، باش تقارنها بالبينالتي اللي شاطها دياز، ال gardien عنده 5% chance باش يشدها، معناتها presque صفر. صحيح هي. الكعبي note و 5.7 راهو عندي انا هوني في ال site هذا Flashscore، وبونو 5.9 بالاحمر، وجوارات المغرب الكل في الست الكل، فما كان دياز خاطر ماركا البينالتي 7.1، معناتها عديهم ماتش خايب. ايش نحكي لكم؟ قديش عندك xG؟ عندك 2.5. بالله خلينا نشوفوا قديش ولات xG، زادت ولا نقصت على من بكري، خاطر هذا temps réel. هاي طلع قديش xG؟ 2.80 xG. 80 معناتها normalement ممكن 3 بونتو، ماك 2.80 هذوكم انت ماركي بونتو برك، عندك xG on target 1.1، من 3 بونتو انت ماركيت بونتو واحد برك. Ils sont en train de créer des occasions mais c'est pas un grand match. Ils sont prenables. Ils sont prenables على الاخر، وكوموروس كي جات اقوى شويه راهي عملت حاجه القمر. خاطر زاد ورات راي، وحكيت انا راني في فيديو سابقه، قلت لي المغرب vulnérable بعد ما شفتها كيفاش لعبت. Après bon، وقتها plan contre القمر تنجم تقول c'est le premier match و stress وطلع في بلادك. و stress. وكل. Oui، c'est اما c'est vrai. اليوم bon. حسيت انه هما ضربتهم الدعوة شوية من ال Coupe du monde، رسمي فما مشكل mental. نجم. ولاو داخلين في الاستسهال في الاطراح الكل، مهما كانت ال compétition. ça y est، نحن عملنا demi-finale كها. راهو sachant que مالي ماش قاعدة تخرج في ماتش طاير حسب في بالي. الاعداد و les statistiques، ما عندهم كان لاعب بركة ماخذ 7 اللي هو l'équivalent تاع دياز، سينايكو اللي ماركا البينالتي. الاخرين الكل في الست، وعندهم اربعة ورق صفر، خمسة ورق، معناتها ال gardien وال milieu الكل بالاصفر والكلهم في الستة، معناتها يلعبوا contre جمعية مكبله. ظاهر ال arbitre ما رحمهمش. déjà شفنا تعشكي مش خمسه، ستة ورق صفر. خرج توا سينايكو، gardien و l'attaquant de pointe والاربعة اللي في ال milieu، هذوما الكل ورقة صفر. هبلهم ورق صفر ال arbitre، معناتها فما دزان هوني. اي، باهي باهي. باهي، تحبوا شوية player stats؟ اكثر واحد شاط هو دياز، ظاهر على الماتش وخرج اربع تسديدات. السينايكو l'attaquant تاع مالي عمل زوز تسديدات. سينايكو ça va بالحق، خرج ماتشو معناتها ماركا البينالتي. اكثر واحد مس الكرة في ال box نتاع l'adversaire هو دياز، معناتها دياز الوحيد اللي خرج ماتشو وخرجوا هو الركراكي، وراه فما انتقادات عليه راهو الركراكي. برشا قال لك مش دياز نتاع الريال. اي، هو سنة déjà مش تكل، mais apparemment الديت justement اللي هو يمشي اكثر بالاسامي. La preuve، l'arrière gauche اللي تضرب. سيس. سيس، سيس، l'arrière gauche اللي تضرب. La preuve، قال لك يمشي بالاسم مش بالجاهزات، خاطر c'est une star ويتخوف اسمه. اها، فما ملاعب مغربي expected goal 1.08، معناتها لازم على الاقل يماركي بونتو وما ماركاش، اللي هو صبيري. لا. Justement، هذه الشوطه اللي قلت لكم عليها من بكري، تنحطها انا تصويره، قلت ال gardien تالق فيها، شدها بال talon. Donc tellement معناتها il fallait qu'il marque ce tir-là، اللي في ال expected goal محطوطة 1، معناتها 100% but. راهو بيترو بينه وبين ال cage ولا زوز. هو كيليان مبابي حاضر ترحم. حاضر مبابي. فما شكون قال لك خاطر زيدان جاي تروح الجزائر، يا اخي كلموا حكيمي باش يعيط لصاحبه.